احنا كنا بنتشوي جوه العربية على نار هادية وببطء شديد. كانت درجة الحرارة عالية جدا. مرة واحدة واحنا بنتكلم الخط اتقطع تماما، ومن وقتها ده معرفتش عنه اي حاجة. فضلنا بنخبط ونزعق ونهلل يمكن اي حد يسمعنا ويفتح لنا، لكن ما كانش فيه يعني ولا حياة لمن تنادي. وبدأت الناس تستغيث، افتحوا لنا اي حاجة، مش قادرين نتنفس. طب افتحوا لنا الباب اللي في النص وسيبوا الباب اللي بره. لقيت في جثث على الارض. الجثث كان شكلها صعب جدا. الجثث كانت زرقاء خالص، يعني بطنها مفتوحة. العربية كان فيها شباكين بس وكانوا مقفولين تماما. حاولنا نخبط كتير على الابواب ونشتكي علشان حد يجي يحاول يفتح لنا الباب، علشان بس نشم حتى شوية هوا نضيف. محدش عبرنا او التفت لينا خالص، وقالوا لنا طيب هنشغل لكم الشفاط، وبعدين رجعوا قالوا لنا ان الشفاط عطلان اصلا. كان معانا واحد تقريبا شغال موظف في وزارة القوى العاملة، وده كان مريض بالسكر، وعلى ما افتكر ان هو كان اول واحد وقع واغمى عليه في العربية. اترعبنا جدا اول ما انهار، فضلنا بنخبط ونزعق ونهلل يمكن اي حد يسمعنا ويفتح لنا، لكن ما كانش فيه يعني ولا حياة لمن تنادي. فضلنا نقول لهم طب هو بس يعني هو بس ينزل، مش مهم احنا الحقوه وانقذوه. بس كانوا بيردوا علينا ويقولوا لنا سيبوه يموت. قبل ما اطلع من العربية على طول اتضرب علينا شيء غريب، انا ما كنتش عارف هو ايه. مادة كده لها ريحة غريبة وكريهة جدا. توقعت من البداية انه مادام في ضرب يبقى اكيد بيضربوا علينا خرطوش مثلا او مطاطي. بس بعد الضرب ده جت عليا المادة الغريبة دي. كان لونها فسفوري شوية واختفت على طول من على جبيني. العربية كانت حر جدا، وكان العرق بيزيد علينا كلنا، ومن شدة الحرارة وسخونة صاج العربية ايدي كانت عرقانة جدا. لما حطيت ايدي على صاج العربية طلعت بخار مية شبه الدخان اللي بيطلع من المكوى من شدة سخونة الصاج. واحد من الزملاء اللي كانوا معانا في العربية لاحظ الشبابيك وانها كلها تقريبا مقفولين بسلك قوي، وفي حاجة زي عواميد حديد صغيرة. حاول حد مننا انه يطلب منهم انهم يفتحوا الشبابيك دي شوية، بس برضه مفيش فايدة. في النهاية فتحوا الغطا اللي كان موجود على الشباك من بره بس، وبرضه ما كانش الهوا ده كافي عشان نتنفس شوية. بعد حوالي ساعتين جه واحد وحدف علينا شوية مية من الشباك بتاع العربية. في ناس كانت محظوظة قوي وجه على وشها شوية من المية اللي اتحدفت دي. بقينا كلنا بنشارك فيها. كنا بنمسح المية من على وش الراجل اللي جات عليه المية، ونحاول نرطب بيها على وشوش الناس التانية، علشان على الأقل ده ممكن يخليه يقدر يستحمل الحرارة الشديدة شوية. بعد الساعة 9 بدأ الناس يغمى عليها أكتر وتنهار أكتر من شدة الحرارة. وبدأت الناس تستغيث، افتحوا لنا أي حاجة، مش قادرين نتنفس. طب افتحوا لنا الباب اللي في النص وسيبوا الباب اللي بره. مفيش أي فايدة. فضلوا يرد علينا، خلي مرسي يفتح لكم. بدأت الناس واحدة واحدة تحاول تخلع هدومها عشان درجة الحرارة الشديدة، ويحاولوا يهووا على بعض بحيث على الأقل نقدر نتنفس شوية. يوم الأربعاء 14 أغسطس بدأ الأمن يفض اعتصام رابعة في القاهرة. جوزي مشي هو وأصحابه الفجر وسافر للاعتصام الساعة 9 الصبح تقريبا. كلمته ورد عليا وقال لي إنه قريب من موقف السلام. بعدها كلمته وقال لي إحنا بنشيل في إخواتنا اللي استشهدوا والمصابين. مرة واحدة واحنا بنتكلم الخط اتقطع تماما، ومن وقتها ده معرفتش عنه أي حاجة. رحت المشرحة الصبح. كانت جثة رفيق محطوطة على صاج كده ألمونيوم حاطينه عشان يحطوا عليه الجثث. وشوش الناس كلها كانت سودا خالص زي ما يكون حطوا عليها بلاك اسود. انا لما سمعت على الحادثة على الانترنت جريت ورحت المشرحة. الأعداد كانت قليلة في البداية، مكانش لسه في ناس كتير. قعدت فترة بحاول ان ادخل المشرحة. بعد حوالي ساعة تقريبا قدرت ان ادخل جوه المشرحة. لما دخلت كنت لوحدي في المشرحة. انا طبعا وانا داخل ما كنتش اعرف العدد ده ايه، بس كان العدد بالنسبة لي ما يتعداش ال10 اشخاص. لقيت في جثث على الارض. الجثث كان شكلها صعب جدا. الجثث كانت زرقاء خالص، يعني بطنها مفتوحة. بعد كده لقيت الجثث امعائها مكشوفة. ما كنتش فاهم الاول هما دول ناس اتشرحوا فعلا ولا ده ايه. كان في 3 جثث اول ما دخلت في ممر على الارض. كانت مفاجأة بالنسبة لي لما عرفت ان الجثث الموجودة على الارض دي الناس اللي هما كانوا في عربية الترحيلات بتاعت ابو زعبل. فسألت هما ال3 دول بس اللي جم من العربية. فموظف كده كان هناك قال لي لا كمل الممر بقى وادخل عند التلاجات. احداث عربية الترحيلات كانت تقريبا بعد فض اعتصام رابعة كام يوم.
فالمشرحة ما كانش فيها اماكن فاضية اصلا، يعني كانت الفترة دي قدام مشرحة زينهم كان بيبقى فيه عربيتين تلاجات كبار، وكان محطوط فيها جثث كوام فوق بعضها. فالناس اللي مش موجودين في تلاجات حجز الموتى جوه المشرحة اكيد هيكونوا في العربيات دي. فدخلت اكتشفت ان في عدد كبير جدا من الجثث. انا كنت داخل لهدف واحد الصراحة، إني اتعرف على شريف واعرف اذا كان موجود ولا لا. بين الجثث فضلت اعدي وابص يمين شمال عشان احاول الاقي شريف. بصيت كده وشفت جثث كتير، بس كانت اول مرة اشوف ميتين بالشكل ده. يعني انا شفت جثث كتير منظرها كان بشع، يا اتضربوا بالنار يا اتضربوا بالخرطوش. بس الجثة المصابة في الاخر بيبقى يعني الجزء المصاب بس هو اللي شكله غريب، بس باقي الجسم بيبقى طبيعي، لونه طبيعي عادي. بس الحقيقة ان الجثث كلها كانت زرقاء. انا ما شكتش ان ده تفحم، لان هو ما كانش تفحم من بره، هو جلدهم موجود بس ما كانش لونه بنفسجي، كان لونه احمر غامق، ومنظر العروق بتاعتهم باينة ونافرة في جسمهم. يعني تاني حاجة لاحظتها إن الجثث كانت منفوخة بشكل غريب. يعني شفت مثلا 3 جثث، يعني حسيت ان هما ناس مليانة او ناس تخينة وزنهم زيادة بسبب الانتفاخ ده. بس بعد كده لقيت كل الجثث كده، كل الجثث منفوخة. بعد ما عديت حوالي مرتين 3 قدرت ان انا اتعرف على شريف.